السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. هذا واحد السيد اخوتي ما كتولدلوش المرأة، سنين هو ما كتولدلوش المرأة، وعنده واحد الحمارة في الدار حاشاكم. ولدت له ديك الحمارة. مني ولدت له ديك الحمارة جاو شي ناس القبيلة بغاو يستهزئوا به وجاو يباركوا له. فاش جاو يباركوا له اخوتي ضيفهم تا هو وتهلا فيهم وكرمهم. فاش ضيفهم اخوتي وتهلا فيهم وكرمهم صافي، كانوا قالوا له ايوا مبروك الزيادة والله يسخر والله يصلح. المهم حنا غاديين في حالاتنا. كلم بلاتي، حشومه تمشيو، حشومه تمشيو قبل، حشومه عليكم تمشيو والدحش ما يعرفش خوالو حتى يعرف خوالو. وخوتي ها نتوما كتشوف دخل الدحش باش يشوفهم ويتعرف الرفع. وكما كتشوفوا اخوتي ها نتوما خوتي جاب لهم الدحش وقال لهم ها نتوما سلموا على ولد اختكم. وها نتوما خوتي الفيديو كيقتل بالضحك، الموت ديال الضحك. ها نتوما باش تعرفوا هاد النكتة راه vrai، ماشي غير هضره وصافي. هاد النكتة كنت كنسمعها قديم ولكن هاد صدقت ديال بصح. ها نتوما خوتي شوفوا مع راسكم، كتبوا لنا في التعليقات الرأي.